يلا بس سبمارين. سلامه، جامبون، بندورة وفليفله مطبوخين بقلب الفرن، وكثير كثير كثير جبنه. بتلقط من وين ما كان. بعتقد الصورة بتحكي عن حالها. مطمخة الجبنة juicy maximum، عجينتها روعه. يعني ساعة الديدي بيكون حاطه نفسها بقلبها، اكيد بتكون هيك. ليك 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 ما لذة. هيدي ترويقه غدا عشاء غير شكل. رح نعمل مطبقة سكر هلا بعجينة رقيقة مع سكر وزيت. بعتقد اعظم من الكريب الفرنسويه لانه رفيعة مثل الكريب، وبتنطوى شوي شوي، بس بدل ما يكون وحده صاروا ثلاثة اربعة، مثل الميلفوي الفرنساوي، مثل الكرواسون. في بقلبها زيت شطة، في بقلبها زيت، في بقلبها سكر ورشة سمسم على الوجه. تقرش قرش سخن كتير، محمصة من برا، طرية من جوا. اوه شغلة مهمة. Wow، السكر دايب مثل الكراميل، الزيت ما بتحسوا فيه ابدا، بس بتشربوا العجينة، بتعطيه قرشه لذيذة. سمسم برا، بيرجع بذكركم طعمه لبنان، بتخيلها مع شوية جوز او رشه قرفه او شغله كثير مهمة. شو بنسميها؟ نحن بنقول مطبقه. مطبقه، اسمها مطبقه بسكر بس عند ديدي. بتبرموا كثير بلبنان وبتشوفوا في مبرومه سكر، في مطبقه سكر، هون المطبقة هي اول مرة، شكلها، لونها، وضروري اكيد طرفها. ما رح اقول اكثر من هيك. وهي خدها معي للطريق.